السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المتابعين في كل مكان، أنا بحييكم. فاليوم أنا جاي في حاجة بسيط عايز نرسلها لإخواني أو للناس القدري كده، يعني أجيال القدرية أنا ده، خاصة الجيل من 2005 وأنت جاي، أو من 2002 وأنت جاي. الأجيال دي أنا عندي رسالة بسيطة عايز نوصلها لكم، وما تفهموني غلط. ها؟ الآن في الميديا كلها، الميديا الجاية دي كلها جد. دي الأجيال الموجودة حاليا، أجيال 2022، 2002 أقصد لحد 2005 لحد هسه حاليا. ودي الأجيال اللي هي حاليا بتكورك وبتقول قال ما في اهتمام لها. أنا بقول في اهتمام، لأنه أنت كشاب وأنت بعرف نفسك، أنت ماشي تتطور، ماشي كل زمن، يعني ماشي أنت بتكون شنو مسؤول. لكن الشباب بس من 2002 لحد 2005 لحد الآن 2000 وكم و25، انتوا شباب. يعني انا اقول لكم حاجه دغريه كده، انتوا شباب فاشلين. لانه فاشلين كيف؟ انتوا بتحبوا يمكن تقوم من الولايه، من الولايه ما معروف كان أويل ولا ملكان ولا رومبيك ولا اي ولايه ولا واو، بتجي جوبا هنا ده بدون علم الزول المسؤول منك. يمكن يكون عندك خالك قاعد هنا في جوبا، عمك قاعد في جوبا، اخوك قاعد في جوبا، اختك قاعده في جوبا. بتجوا بتعملوا له زحمه، حتى لو بقى اختك او بقى خالك او بقى نسيبك، المهم بتجي تقعد في بيته تعمل له زحمه وبتحمل ده كله. يعني عندنا نحن كدينكا في بحر غزال، اخوك اذا جاء من بحر غزال وجا جوبا وجا لقى بيتك ما بتطرده من البيت، ما بتقول له انت جاي لشنو. ها؟ بتعمل له كل واجبات اللي هو عايزه، بيستحمى، باكل، بيشرب، مرات يركب مواصلات ذاته من جيبك، انت ما مسؤول منه. هو جا جوبا بدون علمك بدون اذنك ذاته. لكن هنا بيجي بيهتموا به، مواصلاته، اكله، حمامه، شرابه، اي حاجه يعني هو مسؤول منه. حتى لو بقى عيان ذاته بيدق جرس انا عيان، بيشيلوه مستشفى، شبع عليه، برجع بيت باكل مجان، بنوم مجان، بشحن تلفونه مجان، بلقى رصيد مجان، اي حاجه مجان. ها؟ ده شباب بتاع 2002 لحد 2005 لحد 2025، ده متأكد ماشيين في نفس الشارع، وبيجيبوا كور كلنا في الميديا. يعني في النهايه انت شغال يشحنوا لك تلفونك مجان، شغال واي فاي مجان، اكل مجان، تطلع في الميديا وتقول قال حكومه عملت، حكومه ما عمل لنا، حكومه ما عمل لنا، وقاعد تقرا مجان. الكلام ده كيف يعني؟ الكلام ده ما بيجي نهائيا، ما في كلام زي ده في العالم. عشان تجي تخش في بيت زول، الزول ذاته في البيت ذاته ما مرتاح، مش من مرته ولا من اخته ولا حته، بس من اسرته، بس من حال الاسره اللي حواليه، ود عمك، ود عمي، يعني جدك الخامس ذاته ده يقول ده انا ود جدك الخامس ولا السابع ولا العاشر ذاته، هو ما في الدنيا ذاته. بيجي بيقول لك انا ولد فلان فلان الفلان الفلاني، وانا قريبكم بكده كده كده، ويجي يعمل لك ضجه في راسك، ويجي يخش الميديا يقول والله حكومه عملت، حكومه ما سوت، حكومه يعمل لك شنو؟ حكومه عايزه زول بيساعدها. انت اذا ما قاعد تساعد حتى الاسره بتاعك، هتمشي تساعد حكومه؟ حكومه بتشتغل بك؟ في النهايه تمشي تقعدي في بيت عمك ولا بيت نسيبك، جروب، تقعدوا في خشم الباب، تشاغلوا بنات الناس، تحملوا بنت الناس، يغتصبوا بنات زي ما الشباب الامس اللي في قنب الشركات اللي اغتصبوا لهم تقريبا 9 نفر، 9 نفر يغتصبوا لهم واحد زول، وقال هم شباب بتاع جنوب السودان. ده شباب وين؟ 9 نفر يجي يغتصبوا لك بنت صغير قاصرة 16 سنة ما عارف أي حاجة في الدنيا، تيجي تقول قال يعني إحنا الشباب بتاع جنوب السودان قاعدين تكوركوا تقول قال حكومة عملوا، حكومة عملوا شنو؟ حكومة ذاتها المفروض يفتح لكم سجون. أي شاب من 2002 هنا ده يفتحوا له سجن بس يخش جوا، لأنه ما عنده شغل، ما عندكم شغل أنتوا كشباب. يعني بس حبكم بس، يعني نيتكم بس تمشي تقعد في بيت زول بس، وتقعد في خشم الباب وتشاكل بنات الناس. انتكم شنو؟ ما عندكم اي حاجه، تتكركوا لنا قال حكومه وما حكومه، حكومه شنو؟ هسه الحكومه دي حتى انا بقول بشكرها شديد، لانه اذا في وزير من منطقتك او من بحر خزال وانت جيت بين، يعني انت كان جيت انت جاي من اي محل جنوبي، يعني مشيت للوزير ده وساعدك حاجه، اليوم ده انت ما بتنوم في البيت. ده الشباب حاليا الناس الموجود في جنوب السودان اليوم ده هو ما بنوم في البيت. الوزير ده ساعده،
اداه قروش كفايه يعني اختبار، قول اداه $5000 ولا $1000. ده معروف في جنوب السودان هنا، ده معروف. انت لو لقيت باب بتاع وزير لو ما مرتب $1000 بتمرق ب $10,000. ده وزير. تمشي له والله يا اخوي يا عمي، او تقول له يا حنا رب سي ودي وديت انا اولادي كده، تكتب له ورقه وهميه كده ووقع فيها رقم تليفونه. والله انا داير لي امشي اعالج عيالي وداير اودي يا اخوي المدرسه، وبكتب له ليست كبير مليان ناس. ده كله كربشن، ما عشان قال ماشي يقربوه زول. الوزير هنا كمان من فلاحته بصدق، بقول الزول ده والله يعني زول عامل حاجه كويس، بيشيل الورقه بتاعه بيخطها معاه. يوم اللي هو يلقى قروش بينادي فلان هاي، بتقول له تليفون فلان هاي والله ربنا فتح تعال حاك، بديه $10,000. يا اخي مالك تعشف عشان انت ادوك $10,000 ده تشيل القروش ده تمشي اقرب كلاب. اول حاجه تمشي تاجر هوتيل، يعني غرفه بتاعت اليوم يمكن تاجرها $200. تمشي تاجر بتاع 6 شهر كامل، مكيف ضاربك شنو ما عارف. وانت جيت للوزير قلت له قال انا ماشي نقري عيال، ده عيال ماشي تقريهم ولا ماشي تخرب عيال؟ يشيل الهوتيل، يشيل الكاد بتاعه بتاع الهوتيل ويمشي الكلاب، يدوق مريسة زي هو ما داير، يلعب زي ما داير، يخش اي محل يكون تمام. دبدك برجع القروش دي انا متاكد في الكلاب ده في نفس اليوم انتهت. ال10,000 انتهت كلها، وبرش الهوتيل. يوم الزمن بتاع الهوتيل انتهى بتردوك برا، وتيجي تكورك لنا في الميديا تقول قال حكومه ما عمل لك. ولا عمل لك ده شنو؟ مش وزير في الحكومه مش ساعدك؟ يا اخوي ساعدوك زي ده. انت يا شاب، انت يا شاب، الشاب القاعد في داخل جنوب السودان ساعدوك بمساعده بسيطه زي ده. حتى حاليا انا زول اداني $1000 ساكت، انت مالك يا اخي؟ اليوم ده انا ذاته بكون يعني فرحان فرح ذاته ما عادي، لانه $1000 ده براو بعمل لي حاجه. يمكن نمشي نكبها في اي محل، اشتري لي شوال دقيق، اشتري لي اي حاجه، وبكون شنو في الغابه. بخش الغابه دي باكل. ما اكل ده انت لو خشيت الغابه ده وانت عندك اكل انت بتنجح. لكن لا الشباب بتاعنا ده ما دايرين زي ده. لا انت ادوك $10,000 دار تمشي الكلاب، ماشي هوتيل، تأجر عربيه، تقعد في محل بارد، وما داير تعب. انت ما داير تعب، شايل قروش دي ليه ذاته؟ الزول لو فات طلع قروش بتعب. الوزير اللي انت اداك قروش طلعه بتعب، طلعه بنباس، طلعه بكلام فارغ. وجاء اداك له عشان تشتغل حاجه كويس، تفتح لك دكان، تخش السوق، تعمل لك حاجه عشان قروشك ده ترجع. احتمال الوزير ده يجيك يوم تاني ذات راسه لافي تساعده ذاته. لكن هسه الوزير ده يمكن تاني ما خلاص قروش دي زي دفكها ساكت جداعه في الخلا، لانه ما في فايده فوقه. تأديته ذاته ربنا ده انا ما بشكرك، لانه انت اديته للزول اللي ما ماشي يعمل حاجه كويس. وانا بخوصيكم يا شباب ويا وزراء، انتوا ناس زي ده ما تشتغلوا بهم. زول زي ده طردوه من البيت ذاته، يمشي يشيل محل اكله وين، ما يقعد يعمل لناس استعمار ساكت ويطلع في الميديا ويقول لنا قال حكومه وعلان، حكومه ما عملت. حكومه ده تعمل لكم شنو؟ حكومه يعمل لكم شنو؟ حكومه يجيب لك امني، ها يعمل لك مستشفيات، يقريكم، ها في مدارس، يعمل لكم امني، حاجات دي كلها عن يد الحكومه، وكلها دايره قروش. الحكومه تلقى قروش منين؟ تجيب قروش لكم ولا تمشي توديه للامني عشان الامني ده يرجع يستقر في مكانه؟ انتوا ما قاعدين تساعدوا الحكومه، انتوا كشباب ما قاعدين تساعدوا الحكومه، كده ساعدوا الحكومه. انت شاب زي ده لقيت نفسك فاشل، خش الجيش، كون عسكري، خلي الحكومه يساعدك هناك. انت بقيت عسكري بتاع جيش ولا عسكري بتاع بوليس ولا عسكري بتاع اي حاجه، اكيد الحكومه بيجيب لك حاجه من الحاجات اللي هو دايره بيساعدك بهم. لكن انت ما داير ولا دار تقرا ولا دار تعمل ولا دار تعمل، لو ادوك قروش تمشي تسكر بهم، تمشي تلعب بهم لعب ذاته ما شغال. انا برجوكم رجاء خاص يا شباب، يا شباب، زول اداك قروش زي ده اخوي في طرق كتير بتنجح، ما بتعرف اسال ناس ثانيين. هسه زي السوق خليته كله، السوق ده كله بقى اجانب، شنو بقى اجانب، اي حاجه بقى اجانب، حتى الشغل بتاع السيفتين اللي بيجروا ده بقى اجانب. ليه؟ ده كله ده شغلنا نحن كشباب، ما في حاجه بتخجل في الشغل. حتى لو قال لي تعال جور سيفتين هسه وادوك من مقابل انا بجره اي حاجه بعمله. لكن لا انا ما دايرين شغل زي ده، ولا دايرين اي شغل. مطاعم بقى اجانب، شغل شنو بقى اجانب، اي حاجه بقى اجانب. انتوا انتقوا، انتوا كشباب انتقوا وشوفوا، اشتغلوا اول، خلي الحكومه تجي ما تساعدكم. انتوا اذا اشتغلتوا بتكونوا ناس ناجحين، ما تكونوا ناس فاشلين يا شباب. انتوا فاشلين. الف تحيه لكم، السلام عليكم، ونتلاقى معكم فيديو اخر. اذا في زول زعلان مني معلش، تحياتنا لكم، نتلاقى معكم في فيديوهات اخرى. السلام عليكم.